يعني كي تسمع كلام كيما هذا والتعليق تاع المراركة يضحكوا علينا وكذا كذا، تكفر وتقول انا خلاص روح نخبطها باللاقمي ونسكر نولي حلوف، ونروح نجيب حلوف صغير مش كبير، نقطعه ونشويه وناكلو ونشرب الروج، نشرب الويسكي والروج وناكل الحلوف ونشرب كذا ونشرب ونزيد الزطله والحلوف والويسكي وكذا، انا رايح لجهنم. يقول لك رايح لجهنم، وبعد تفكر واحد يقول لك لا تخافش، كل حلوف دير واش تحب كذا كذا، راك رايح للجنه. وعلاه؟ اسمع، واحد قال لك راكم رايحين للجنه. الجزائر كلهم هم من أهل الجنة، لأن الشهيد يشفع في 70 رجل من أهله، والجزائر بها 1.5 مليون شهيد في ثورة التحرير. إذا كل واحد منهم يشفع في 70، هذه أكثر من 100 مليون. إذا الجزائريين يدخلوا الجنة كلهم ويزيدوا يدخلوا معاهم المغرب العربي. ربي حصلنا غير مع الانتقال اخوه، واحد مدخل النار وواحد اخر دخلنا الجنه. يعني عندنا رئيس يحوس يدخلنا النار لانه يكفرنا، يخرجنا يولينا حلالف. يعني كي تسمع تبون تدخل لجهنم.